قندل كبرات تخاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون اريسات كوريدر لمعات اثيوبيا زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكتتالو بخبري نعدم قندل أب شحن شوعة 183 فيلد مارشال غريغوري باتمكين استبهل روسياوي نأوتومان بمسعر نحوسي لسيت كريمة تقوضات إلوا نزبو تاخم محادرو دما سلطان توهبو نسو أفكار نايتا أبتجيزيتي نجست نجستات روسيا زنبرت كاترين عبايو نيرو أبتبوتا دما تاتار استبهلو مسلم يقمتو نيروم أمانجست روسيا نزو مسلم كم حمشاي مسرع وي أهادو أكالناي أوتومانيو زغوطروم سلازي بتا نجستي إز مارشال نتبوتا روسيا وين تقماتو خاب روسيا ندامت كمالون نتحاوسي لسيت دما كهانسان عيوتو وهبو عندنا أبشحن شوعات بيتن سمانان شوعاتن أبمانغو روسيان أوتومانن كوينات كخفت قريبو نيرو اتا نجست دما نخل نتن مساعة سليفا أنصار أوتومان كواقع أزدريا هاقرات كتمستن دليت أمباسادراتن كالوت أغايشن حزاد ما نابا كريما ختمت مخانا نتأم حداري كريما زخونا فيلد مارشال نقرتو نسو نتحوصل السيت يهانسان يعبيان كمزولو نايحاسو تتصابيو زقبر نيرو دحارقن إذا أفكاريتون حلقون نقستي أغايش حزا ختمت مخانا مستنقرو أزيو تجنق مخنياتو نتي رخيبو زنبر زنا خعقبو سلزنبرو حدا نقر كتابب دما وسنة اتم أغايش بجلابو نابتبوتا بصحو نسو دما أبقماقم فلقديني پر بتاوالو غيرو تنقاسقاسي غزاوتي سرحه اتز تسنع غزاوتي بمعلو نغتريو ازيو صبو هنصاتات يزمسل ابتز تسرحه غزاوي غزاوتي دما نخلهم مسارحتو حارستوتن سبكال اوت مويان امسيلو اسفرم حقوسات كوينام كم زواسو دما غبره اداو من داوازاوزو طريتهم انداتنكابخبو لتم اغايش ترايوم اتم اغايش نزي تنقاسقاسي غزاوتي بمعلو ريوم بجلابوم غعزوم قصلو عندنا اتم سرحتنياتات نتي تنقاسقاسي غزاوتي ننقيلهم بمفراس تخويلهم بمحلاف اقلميت عندنا تخلوو كم تلوم دما كالو قشت كم زلام سيلوم تواسو حجون اتم اغايش ادلاقتهم غلصو بخمس ملكع دما اتاليلو زي تسرح امسيلو حلفو نتحسم دغناتن شجرنا يتم تقمات وكريما دما تخويلو كم زي الرأي قبرو كاب شعو جميرو نمراحتي نايتم هزبو من شجرن مكران كويلوم أتصبابيقو من أنتصباريقو من زقربو مراحتي بباتنكين فيلاجز بالحرق يتوعو قال السبات الغلطات كوريدر لمعات أبي مسنايزي فيلد مارشال زمساسلو ولو أبي أحمد أبي عصرت شدوش مقابيت كلتشان عصرت شمونتن أب تلفزيون أنا قريبو كوريدر لمعات قز كتماتات إثيوبيا خقيو رأيو بوت زخونة محبراوي كتباون أكبابياون عبيت زمت خونيو كسرح نكلون دحر مهناتون نبوزحات سباتنا يسرح عدل زخفتو كوينو بفلاي من اسيات مهندسات تمكرو زطريلو عبي عدليو كقطمهم يونيفرسيتات إثيوبيا نبوزحات من اسيات مويا عتيقا أمريقون أمالوا أزوم من اسيات نزع عدل زي تتقيمهم نزي أب ملوء هاجر زقبر كوريدر لمعات نمفتصام كنقساقسون كتقبرون يوم نتوم ببلاستيك استسرحو غزاوتي من فراس أزيوم معبلات هنساتات كنسرحنا زيقاتات دما منبر خلق بيوم كابز حليفو ترقياتات كم حيشيهم مبرهتي منقد أجار مقد بشكلتا تفلاليوم كسرحيهم سلازي زيقاتات بزي قلت أجا من أبجدلي وبوتها بقلت أفك بطحو يخولو أو فرت لما نبهاجرنا نخو حزو يتبابعو يبل دحرزي معكنات زينا إثيوبيا نتز تجمبرا كوريدر لمعات كوعو جمبرا اتزايد سعال هزبي حالنتو أدلدلو دلدلات سريحو يستاقرالو نفس وكف سقومتي تعاقيتو تسنحي عقمتات يخفت حلمتات قهلي يخونو بدهوتات بأونتا يغيرولو أب هزبنا دما وعوع منفس حديرو إثيوبيا تقسقسالا بلا أبي أحمد بقدام النت زمرحو بمعبالة تحت قرصي أديس أبابان كالوتنا كللات كتماتات جنبرة حواسا دريدوا أربع منج أبت مدب أتوا أتومنا مأكل كتما قند قدناتات سفحو ناي أجار سايكل ناي مكينة مبرهات دما تفلاليو مبرهاتات تولع علم بيت مقبتات هزبا عين مدري ناي سبورت متصاوت ميلاتات مكاين دو مبلي نقطاتاتكم أول هزبي الزلاق علو ناي مزلاق عبوتاتات تقبر لهم هزبي إثيوبيا التي زقبر زنبر سراح أقالبو يهابون بوعوع منفسون حنقو فايلو أي تقبلون أبي أحمد بقبر ملسنا يتهزبي أي تحقوسن كل بخفت أمرو أبكبابي أوخ ملكتن نتزلو لوطي خغلبلون عين تزيري خالو جنبار مخانون مدرة
ብዙሓት ፖለቲከኛታትን ምሁራትን እውን ነቲ ዝካየድ ዝነበረ ኮሪደር ልምዓት በብወገኖም ነቐፍዎ። ጆሃር መሐመድ እዚ መደብ ነቶም ውሱናት ነቲ ስርዓት ዘገልግልዎን ኣብ ዝሪኡ ዘለውን ዘርብሕን ግን ድማ ነቲ ተራ ሓፋሽ ኣብ ዓዛቕቲ ድኽነት ዝሸምም መታለሊ ስራሕ እዩ። ቅድሚ ሕጂ ኣዲስ ኣበባ ናይ ኩሉ ነይራ፣ ሕጂ ግን ናይዞም ውሱናት ሰባት ጥራይ ከም እትኸውን እዩ ዝግበር ዘሎ ይብል። ቀፂሉ እቲ ዝባኸነ ገንዘብ ብኣማኢት ሚልዮናት እዩ፣ ኩሉ ድማ ኣብ መጋየፂ ውዕውዕ ትርኢት ከም ዝጠፍእ ኮይኑ ድኽነት ኣብ ምጥፋእ ዘቕባበ ኣብ ምንካይ ውሕስነት መግቢ ኣብ መረግጋፅ ህዝባዊ ኣገልግሎታት ከም ትምህርቲ፣ ሕክምና፣ ገጠራዊ ምዕባሌታትን ኣቓልቦ ኣይገበረሉን። እቲ ዝኸፍአ ገጹ ኩሎም ታሕተዎት ምምሕዳራዊ ኣካላት ብፍላይ ታሕተዎት ቀበሌታት እንዶ ዘይብሎምን ኣብ ስራሕ ዘየለውን እዮም። እዚ ድማ ነቲ ዝስላዕ ባጀት እውን ብብልሽውና ዘባኽን እዩ። ብሓፈሻ እዚ ስራሕ ፕሮፓጋንዳን ነቲ ኣብቲ ሃገር ዘሎ ሽግር ንምኽዋል ተባሂሉ ዝተገብረን እዩ ይብል። ብግርማ ብርሃኑ ዝተባህለ ምሁር ኣብ ኢስት ኣፍሪካ ቪው ዝወፀ ጽሑፍ ድማ ነዚ ዝስዕብ ይመስል። ኮሪደር ልምዓት ድኽነት ዘወግድ ዘይኮነስ ድኽነት ንኸይረአ ዝሽፍን እዩ። ንቐንዲ ጎደናታት ብኣግራብን መብራህትን ብምንጽብራቕ እቲ መንግስቲ ይሰርሕ ከም ዘሎ ንምምሳል ኢሉ ዝግበር ዘሎ እዩ። መነባብሮ ድኻታት ዘየመሓይሽ ንዓይንኻ ትርኢት ጥራይ ቀዳምነት ዝህብ እዩ። ግልጹነት ዘይብሉ ብፍላይ ኣብ ካሕሳ መሃብ ማዕርነት ዘይሓለወን እዩ። እቲ ኣቐዲሙ ዝነበረ ምስ ፈራረሰ ብዙሓት ሰነዳት ዘይብሎም ቤት ኣልባ ኮይኖም እዮም። እቶም ካሕሳ ዝተዋህቡ እውን ኣዝዩ ውሑድን ምስ ኩነታቶም ዘይከይድን እዩ። ገለ ካብቶም ብዙሓት ዕላማታቱ ነቶም ዘይደልይዎም ብሄራት ብምምዝባልን ብምልካይን ካብ ከተማ ብምርሓቕን ቁፅሪ ነባሮታ ከተማ ንምምዝባል ተባሂሉ ዝተገብረ እዩ። ኣብቲ ሕብረተሰብ ድማ ዓብይ ፍልሊ ይፈጥር፣ ናይ ሓባር ፍታሕ ዘምፅእ ኣይኮነን። እቲ ዝባኸነ ገንዘብ ኣብ ካልእ ንድኻታት ዕላማ ዝገበረ ከም ሕርሻ፣ ኣፍረይቲ ትካላት፣ ጽርግያታት፣ መራኸቢታት ክፈስስ ነይርዎ። ዝሳተፎ ዘለውን ኣይኮነን፣ ካብ ላዕሊ ንታሕቲ ዝወረደ እዩ። ህዝቢ ናተይ ኢሉ ዝተቐበሎ ኣይኮነን፣ ይህን ምሂን ምብሃሃል የድሊ ነይሩ። እቲ ካብ ኩሉ ኣሰካፊ ዝገብሩ ድማ እዞም እቶት ከምፁ ዘይክእሉ ዘብለጭልጩ ስራሓት ድሓር ቀጻልነት ንኽህልዎምን ንኽዕቅቦምን ዘኽእል ባጀት ኣሎ ድዩ ብምባል ይሓትት። ሰላም Qandeel. Qandeel.